البنات، السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله الخبزة العجيبه. الخبزة العجيبة كما كتعرفوا معروفة هذه الخبزة العجيبه، وكلشي الصراحة كيبغيها، وتتصراحه ملي كتاكلها كتلقايها بنينه. فيها مكونات بساط، ماشي شي حاجة كثيره. يعني مرة كيديروا الروز مسلوق، مرة الا ما بغيتيش الروز ما ديريش. انا ما درتش الروز مسلوق كما كتشوفوا معايا، درت الكاشير، شوية البصله مشلضه، بيض مسلوق، زيتون، هنا بطاطا مفوره، ها كما تشوفوا بطاطا مفوره مع سميتو الطون. هما دابا نحركهم نخلطهم، والكاشير محكوك وبصيله، انا عزيزه عليا البصله، والكيتشوب والمايونيز والحار اللي بغى يديروا هادشي اللي كاين. انا ما درتش الحار، هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للخبيزات ها هما، خبيزات ها هما كما كتشوفوا معايا، هادشي اللي كاين. غادي ناخذ واحد الصورة ال miniature ان شاء الله يا ربي، وخليكم معنا. غادي ان شاء الله نصايبوا هاد الخبيزات العجيبة كما كتشاهدوا. هنا كما كتشوفوا البنات هاد البطاطا هادي ها هي كما كتشوفوا معايا، درت فيها الطون، غنخلطها شوية. الطريقة هادي غنخلطها. غادي نحطها هنا. هنا غادي نشد الخبز، غادي نحلاه شوية، ما نحلاش بزاف. حلها بحال هكا بهاد الطريقة هادي كما تشوفوا البنات. المهم الفرماج الا بغيتي ديري فرماج ديري، انا ما عنديش الفرماج غادي نستعمل المايونيز. ديال المايونيز هنا كما كتشوفوا البنات غادي ندير بطاطا، الطريقة هذه. غادي ندير بيضة، غندير شوية البصله، غنزيد المايونيز، نزيد شوية الزيتون، نديرو شوية الكاشير. نتوما البنات هانتوما خبزه عجيبة. غنعاود نعمر معكم اخرى. البصله كتبقى اختياريه، بديري بصله ديريها، ما بغيتيش ديريها بلاش. ندير هنا بيضه. هنا المايونيز والكيتشوب. بالنسبة اللي بتقدميها في الطبسيل بهذه الطريقة هذه. شوية الزيتون، شوية الكاشير بهذه الطريقة هذه. بالنسبة للبيضه، بهذه الطريقة هذه. والمايونيز. هادشي اللي كاين البنات. المهم نشوفوا نجمعوا هاد الحالة هذه. هنا كما كتشوفوا معايا البنات، هنا حطيتها هنا بلا في التبصيل بحال الطريقة هذه، وهنا في الخبز كما كتشوفوا معايا، ها هي في الخبز، ها هو الخبز كيتشوب مايونيز، بالكيتشوب والمايونيز. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والخبزه العجيبة جربوها صراحة الله غزاله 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 بزاف بزاف. وكنقول لكم بالسلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.